السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله وبصحه جيده. اليوم جيت نقدم معكم واحد الكاطو كلاسي او ممكن نقولوا ليه تشيز كيك اللي كيجي رائع بمذاق هائل اللي كيحبوه الوليدات الصغار وحتى الكبار. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. وقبل كل شيء ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي وفا شانيل ودعموني بلي لايك وبلي كومونتير ديالكم، شكرا بزاف. بسم الله على بركه الله. كناخذ كيف شفتوا معايا الصابلي، خديت منه 10 حبات ديال الصابلي. ومن بعد ما طحنا البسكوي ديالنا كناخذ 2 كيسان دانو في لون كراميل مع 2 كيسان دانو بنكهه الكراميل، وكنخلطوهم مزيان مع البسكوي اللي سبق طحناه حتى يشكلوا لينا واحد العجين اللي ممكن نشكلوها مزيان في واحد القالب كيف ما كتشوفوا معايا. صافي كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا حطيته في المول ديالي. من بعد ما صايبت المول وغلفتو بابي الومنيوم كان معسوب واحد القرعه اللي كيكون السطح ديالها مقاد. صافي ها هما كي تلاحظوا معنا الشكل النهائي. كناخذوه وكنحطوه في الفريكو باش يشد راسو. كندوزو المرحله الثانيه اللي كناخذ فيها 400 غرام ديال الفريز مع 100 غرام ديال سكر سنيده، كنوضعوهم في اناء وكنوضعوهم على النار. من بعد كناخذ 3 ديال الورقات ديال الجيلاتين كنوضعوهم في الماء لمده 3 دقائق حتى 5 دقائق. من بعد ما تبخلينا لانسير ديالنا مزيان او الكونفيتير ديالنا مزيان طلعوا فقاعات كبار كنطفيو عليه. كناخذوا الميكسور اليدوي وكنطحنوا دوك الفريزات اللي باقيين صحاح. ومن بعد كناخذوا لاغوم ديال الفريز ولا لاغوم ديال الفرامبواز، كنديروا راس معلقه من كل واحد. كنخلطو مزيان. صافي هنا من بعد ما كملنا الطحين ديالو كناخذوا لا جيلاتين كنسقطروهم مزيان وكنوضعوهم كنحركوهم مزيان حتى كيذوبوا تماما. كنستمروا في التحريك حتى تنشوفوهم انهم ذابوا تماما ما بقاوش. صافي من بعد كناخذوهم وكنصفيوهم في واحد الصفايه اللي عينها شويه رقاق. من بعد ما صفينا كي تشوفوا معايا كناخذوا لا كريم فريش اللي طلعناها 250 غرام ديال لا كريم فريش كنطلعوها مزيان وهي بارده. كريمه سائله كنطلعوها مزيان وهي بارده. كناخذوا سباتولا وكنخلطوا الخليط ديالنا من بعد ما برد تماما. صافي من بعد ما خلطنا العناصر مزيان مع بعضياتها كنجبدوا البسكوي من الفريغو كنصبوا عليه الخليط ديالنا او الكريمه ديالنا كنبسطوها مزيان فوق البسكوي ديالنا تكون شكل مسطح. ومن بعد كنجبدو تنخليوها ليله كامله في الفريغو. كنجبدوها الصباح وكنصايبو الكناج ديالنا. انا خديت هاد الجيوكول اللي درتو معايا في التصويره درتو في حمام مائي وخليته حتى برد شويه. ومن بعد صبيتو فوق الكريمه اللي كتكون ديجا جامده. صافي كنزوقها حسب الذوق. ممكن نتوما الا ما توفرش عندكم هاد الشوكولات تاخذوا 30 غرام ديال الزبده مع 100 غرام ديال الشوكولا تذوبوها في حمام مائي وتخلطوهم مع بعضياتهم وتخليهم يبردوا وتضيفوهم الخليط. شكرا بزاف. نتمنى انكم تدعموني بلي لايك وبلي كومونتير وما تنساوش الاشتراك معايا في القناه. شكرا.